يا سلام يا سلام عليك يا صبري، بتجنن مش قليل. يسعد لي هالضحكة محلاها، بس للأسف حظ ما في. ولا يهمك ولا يهمك يا صبري، لسه اللي جاي على الطريق. يسعدك يسعدك، شو بتجنن. وهلا إلى ال business فوراً. سلام سلام. فواتير، حسابات، هذا اللي بدي اياه. يا سلام يا سلام عليك يا صبري، هذا هو اللي كنت بتدور عليه. صبرت ونلت يا ابو الصبر. بعد ما زلتك هدى وحملتك جميلة بشقفة مكتب لا بتودي ولا بتجيب. لكن معلش معلش يا هدى، بكرة بتشوفي أبو صبر إيش رايح يصير، وعلى وجه عطية هالغلبان. أيوة نعم. أيوة أيوة نعم. مؤسسة سعد الصالح الله يرحمه للاستيراد والتصدير. أيوة نعم، أنا الأستاذ المهندس صبري المهندس. أنا المدير العام للمؤسسة، أنا مدير كل شيء هون. أيوة أيوة نعم. ها؟ موضوع مهم؟ طيب ما دام موضوع مهم معلش، لحظة لو سمحت، خليك على الخط، خليك معي لو سمحت لحظة. وين وصلت؟ عطية، على وجه عطية هالغلبان اللي الحظ فاتح له بوابه من كل الاتجاهات. يا سلام يا سلام، محظوظ، حظ بيفلق الحجر، وأنا لا حظ ولا شيء. المهم المهم هلا البداية، البداية كيف رايحة تكون يا أبو الصبر؟ أم سلمى على نياتها، عطية اللي مهوي بالجيبة، فؤاد مندبره، بس سلمى، سلمى هي المشكلة. كيف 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 بدك تدبرها يا صبري؟ كيف بدك تدبرها؟ ايوه ايوه يا اخي، لحظة لحظة بس ندمرها، قصدي ندبرها. خليك خليك على الخط، خليك على الخط. لحظة. سلمى الخطر منها وبس، أنا لازم أدبرها، لازم أدبرها، أنا لازم أكون محتاط منها ولا بنكشف. تكتك يا صبري، تكتك واضرب ضربتك وظبط الأمور، وما فيش يا مرحميني. والتكتكة بدها هندمة، ولازم أروح لعند هدى شوية أوعي. المية. ولك مسعود، مسعود، خنقتها ولك، خنقتها. شو هي؟ رخنقك. شو هي اللي خنقتها؟ رخنقك. شو هي؟ محروسة الدجاجة تبعتي خنقتها. أنا يا عطية؟ أنت ظليت وراها وراها تخنقتها. اعقل يا عطية، اعقل اعقل يا عطية يا عطية. أنا لو بدي أخنق الدجاجة بدي أذبحها أول شيء بالسكين وبعدين أشويها وأكلها. وشو قلت؟ إيه أشويها وأكلها. تشويها تاكلها؟ إيه؟ غير أذبحك. عطية. غير أذبحك. عطية. يا ساتر. يا ساتر. انا بقول لك اعقل عطية. يا ساتر. انت شو بك؟ وين انت يا اخي وين؟ عطية. انت بقى خنقت عطية. خنقت ثلاث دجاجة. لك فقد من رقبتي عطية. خليه يزمر، خليه يزمر. ايش مالك؟ شوف يا مسعود. طلعني طلعني يا عمي، طلعني طلع. يا سلفوات يا سلفوات يا سلفوات. هو بينزل شو دخلني؟ دخل وين؟ انا سويت ايش هذا بتعملوه؟ ايش هذا بتعملوه؟ افهميني يا سلمى، افهميني شوي بس. هي وصلت لي. ابعد هيك. بده يضربني، بده يضربني. انا شو دخلني؟ بدي اذبحك كمان. وشو تذبحني؟ والله لن تفهميني. افهميني يا سلمى. ما بدي افهم منك شيء. جعلك لا فهمتي. وين خالتي؟ خليني احكي لها. اسمع يا فؤاد، اي شيء بيصير عطية انت المسؤول، وهذا البيت ممنوع تعاتبه، مفهوم؟ روح يا ساتر، روح ششور شعراتك، روح. طيب يا فؤاد. يا عطية يا عطية يا عطية، انت عملت هيك هيك رضيت. يا عطية يا عطية، كله منك. انا مني انا؟ كله منك، منك انت. انت. قطعت آخر خيط كان ممكن أحافظ عليه بيني وبين صبري. هلأ مش ممكن يرجع، رح يفكر إني ما بدي إياه، بس بيستاهل. مخادع الغشاش كان بده يتزوج علي. بس أنا كيف بدي أسيبه؟ كيف بدي أسيبه وأخليه يتزوج علي؟ لا لا، أنا مش ممكن أسمح بهيك يصير. أنا لازم أرجعه، لازم أرجعه. بس وين بدي ألاقيه هلا؟ وين؟ هذا الوجه شايفه وين يا شاكر؟ وين شايف هالوجه؟ وين؟ مش انت، مش انت، بحكيش عنك، بحكي عن اللي طلع. وين شايفه؟ اها، لقطة، عرفته. هذا اللي وقعوا عطية بالمي لما اشتغل عنا، هذا اللي سبب كل البلاوي لعطية. انا لازم اخبر مسعود فورا انه نازل عنا بالفندق هون. بلاش بلاش المدير يطرني بعد الدوام بخبره. أكيد عطية ضاع بالمدينة، وتمكن بل أكيد بنت عمه جاي تدور عليه هون بل عندنا. إيه؟ وتمكن وبل أكيد إنه بنت عمه ما عندهاش خبر لا بي ولا بالأرض. إيه؟ هلا قال جاي تدور على الأرض. لا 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 لا، مش معقول. أبو النمر، قوم لي هالساعة فط عند سليم اللئيمة ودور على ورقة الطابو وبحبش هون ولا هون وخذها، ولا من شاف ولا من دري. يا فضيحة الفضيحة، يا فضيحة الفضيحة، كله منك يا مسعود. ليش ما حكيت لي من ساعتها؟ ليش تأخرت لحتى قلت لي؟ ما هي ست سلمى كانت موجودة وشافت كل شيء بعينها يا ستي. شو بدي أقول لفؤاد؟ شو بدي أقول لفؤاد؟ وليش ما خليته هون؟ ليش؟ أنا يا ستي ظليت مع عطية اللي بيبكي على دجاجه. شو بدي أقول لفؤاد؟ وين أودي وجهي منه؟ ها؟ وأنت يا سلمى شو اللي سويتيه؟ كان لازم أتركه يغرق عطية وأتفرج عليه، هيك بدك؟ إيه غرقه يوديه في 60 داهية، المهم ما يصير اللي صار. هذا فؤاد خطيبك وابن خالتك يا سلمى. اسمع يا ماما، لا خطيبي ولا بدي أشوفه بعد اليوم. كله من الأهبل عطية، كله منه. خلخل الدار وخلخل راسي، فقع مرارتي ومرارتهم. أنا ما إلي غير شاكر، هو اللي بدبرني. خلص هي الأواعي نشفن. وقعت بالمي بس انقطع خبره هذاك. يسعد عينيك يا بنت عمي. قم أول ما ورجته العين الحمراء قام نس مثل الواوي، ها ولا؟ إيه. وانت يا مسعود بورجيك، بدك تطبخ محروسة وتشويها، بورجيك. وانت بعد أبيش غناني عندك؟ غني يا عمي، من يوم ما جيت على المدينة انخرست يم. ايه احكي. ايه مسعود، تعال يا مسعود، بدك تطبخها وتشويها، خشمك غير اطبخه واشويه. طيب حل عني، حل عني، حل عني، وجعت لي راسي. وش وجعت لك راسك ها؟ هسه بصيح يم وبخلي بنت عمي تيجي هان ركض وتطرك. عطية عطية، انت عارف يا عطية شو المشكلة سويتها؟ ما في اثنين في هالبيت غير تزعلوا من وراك. ليش تخنق الدجاجة؟ اسيبنا من الدجاجة واسمع، اسمع. طيب يا عمي ليش قاعد بتصيح؟ ايه؟ علشان تفهم كلامي، تفهم كلامي يا عطية. هيك لعاد. طيب يا بنت عمي، يا بنت عمي، شيل ايدك، خنقتني يا عمي، خنقتني، شيل ايدك. عطية عطية، انت عارف ايش المشكلة اللي سببتها لبنت عمك؟ عارف؟ مش عارف. يا عطية، هي بنت عمك حابسة نفسها في غرفتها وبتعيط. هي بتعيط؟ اه يا عطية، وما ولا هي راضية توكل. هي مش راضية توكل ولا تشرب. هي مش راضية تشرب، وكله كله منك يا عطية. يا ساتر. مين؟ مين؟ بقول مين؟ هذا أنا يا سليمة. وشو جاي تقول بالليل؟ خلها للصبح. أجيب معي شوال قمح لويش؟ بقول الصباح رباح. ليش مدقر المفتاح؟ أنا ما خلصت من عطية إلا بطلوع الروح، جاي تفقعني أنت يا أبو النمر؟ افتحي يا سليمة. شو بدك بنص هالليل؟ إيه أنا عارفك. بقول الصباح رباح وما توريني وجهك إلا ومعك باقي حق التراكتر. المخفر، الله يسامحك، لويش المخفر يا سليمة؟ شو؟ بدك تصحى علينا أهل القرية؟ لا، لويش يصحوا؟ خلهم نايمين. اسمع، تعال بنهار، بقول تعال بنهار، نهار العيون. أنا مجنون؟ لا، هاي منجقة، هاي منجقة. قال أنا مجنون. صدق من سماش سليم إلا إيمة. قب عن خلقتي قب. وجار عليك الزمن يا صبري. أخ أخ منك يا هدى، أنت السبب بالحالة اللي أنا فيها. تمنعيني أدخل البيت؟ ولسه لسه اللي جاي على الطريق يا صبري. مسعود. إيه مسعود، غضبين هون، وين لقيته؟ وين لقيته؟ يا شاكر بس، يا شاكر، يا شاكر، ما صدقت، ما صدقت وهو ينام. طيب تعال، وين لقيته؟ يا ريته ما بين، يا ريته ما بين. شوف شوف، هذا كله شهر بس، كله شهر ويصير مثل فروة الخروف. خروف؟ اسكت، مش بين؟ بين. مين مين؟ أنا لقيته، شفته أنا. مين؟ أنا شفته، اللي عطية وقعه في المي، طلع ايش؟ ساكن بالفندق. مين اللي ذبوا عطية بالمي؟ مين؟ اصل البلاوي. هيه عن مين بتحكوا؟ انا عارف بتحكوا عن صبري، هذا انا دبيته بالمي قاعد يلعبط يم. انا مش عارف ليش الدنيا برد. ايوه طيب مين؟ انا جاي، لحظة لحظة لحظة. طب ليش؟ ليش هلا بالذات؟ ايوه نظارات. ايوه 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 لحظة، انا اكيد رايح اتبهدل واتمرمط. شو هذا؟ ايوه لحظة عن اذنك. ايوه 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 لحظة. صباح الخير. اهلا اهلا استاذ فؤاد. لا تاخذني الشغل متلتل. يا سلام. ايوه زي ما توقعت، همه ونشاط. اكيد اكيد، اهلا وسهلا. تفضل تفضل. هذا كل اللي صار. لا لا لا، سلمى ما معها حق تعمل هيك اطلاقا. انا ما بوافق اطلاقا. لانه هذا ما بيصير، ما بيصير. وبصراحة هذا تصرف غير لائق وغير عصري. بعدين يا سيد فؤاد، ما بيصير تنفعل هالانفعال وتحمل حالك وتزعل. هذا اشي ما بيستاهل. المهم اعصابك. بهدلني. عطية. دبني في المي. انا برضه بهدلني ومرمطني ودبني في المي. الو. ايوه. مؤسسة سعد الصالح الله يرحمه. مين؟ اهلا اهلا يا ستي، اهلا اهلا ست ام سلمى، اهلا وسهلا. لا الحمد لله الحمد لله. بالعكس بالعكس، انا سعيد بهالمكالمة. طبعا. نعم. حتى انا ما رحت نمت يا مدام. كان لازم اسهر للصبح حتى ادرس اوضاع المكتب. ما انت عارفه الامور باولها واللي جاي على الطريق. لا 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 ابدا ابدا، ولا يهمك ولا يهمك، المكتب امانه برايفتي. لا المهم انا بدي ثقتك. نعم. ايوه ايوه. معقول؟ لا. ايه. غريب، مش معقول. اكيد. مش عارفه كيف اودي وجهي من فؤاد. مشكلة ما كانت على البال ولا على الخاطر يا استاذ صبري. نعم نعم، صحيح انك ابن حلال وابن ناس يا استاذ صبري، وهذا هالهبيل اللي قاعد معاي راح يجنني، راح يفقعني يا استاذ صبري. الله يرضى عليك تشوف له تدبيره بمعرفتك. ولا يهمك يا ست ام سلمى، ولا يهمك. ان شاء الله ان شاء الله بيصير خير. لا لا انا دائما بالخدامه، بالعكس بالعكس انا سعيد بهالمكالمه. مع السلامة مع السلامة يا ستي، اهلا وسهلا، مع السلامة. ولا يهمك ولا يهمك يا سيد فؤاد، ولا يهمك، لا تزعل اطلاقا. هالمرة امسحها بهاللحية، المهم اعصابك. بس المهم بدي اياك ما تفشلني. عطية اتركه علي، علاجه عندي، انا بدبره. في الواقع انا قلت لازم ازورك واطمن عليك على اوضاع الشغل. اهلا وسهلا. ورغم اني تعبان، لا سلامتك، وتبهدلت اكيد، بس قلت لازم ازورك. اهلا اهلا وسهلا. يا عطية. عطية؟ لا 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 اعصابك، مش موجود عطية. شو بتحب؟ تشرب قهوة؟ ماشي. كيف تشربها؟ مزبوطة. أنا بسوي لك إياها مزبوطة. ها؟ مزبوطة. قهوة أكابر. أهلا وسهلا، ارتاح تفضل. أهلا وسهلا. بهدلني. بدنا نتجوز على العيد، بدنا نعمر بيت جديد، بدنا نتجوز على العيد، بدنا يا صبحة. وبعدين معاش يا صبحة يا بنت الحلال، وغسلي لي هالجمباز بدل ما انت مجمزة على الفاضي بي وراي الشغل. قلت لك هات لك ثوب غيره ما قبلت. بلاش صك حكي على الفاضي، ميلت ميلك وشو لسانك ماضي، غسلي لي اياه ونشريه، بقول لك بي وراي الشغل. يا زلمة انا عارف وشو هالحرمه هاي اللي عقلها، انا عارف مثل القطين الجافف ولا هالعيله مثل قاع الكيل، وشو هالبلوه هاي يا ابو النمر. روحي ناديه وشوفي شو اللي صار. شو عمل؟ عمل اللي ما ينعمل هالناقص. هذا امبارح علي بالليل ونادى علي، وانت عارفه انا مرة وحدانية، والباقي عندكي. ابو النمر؟ والله انا كان قلبي حاسس انه بده يتجوز علي، بس ما كنت عارفه انه انت يا سليمة. شو مالك عم بتخربطي يا حرمه؟ شو بتخربطي يا حرمه؟ روحي ناديه. مش هون، مش هون. اسمعيني، مش هون، لهون، مش هون، لهون، مش هون، مش هون، مش هون. ابو النمر اطلع من مخباك يا جبان، ندي ندي على ندي، مش قادر يتطلع بيي من العملة الناقصة اللي عملها. هلا هلا يا حي، هلا بسليمة، هلا بسليمة، هلا وبجيتك هلا، بل أهلا وسهلا، بلا أهلا، لا تواخذيني ترى صبحة بتغسل لي بالجمباز. روحي روحي، لويش واقفة؟ روحي غسلي. أبو النمر بدك تتجوز علي؟ إيه وشو اللي تعكز عليك يا حرمة؟ وشو ما لذانك انت مبطلة تسمعي؟ ايه لا تواخذيني يا زلمة. هلا هلا بسليمة. هلا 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 يا اختي، هلا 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 بسليمة، هلا هلا بسليمة، هلا. وانا وين بدي اروح؟ اطلع برا البيت؟ وشو؟ تفكسي لها بيتين بالزيت؟ لويش؟ هي قالت لك بدي افطر، ما هي مفطرة وجاية، بس انت خليك بعيدة عنها لا تقع. تقع عليك حياتي يا ابو النمر ان كان بدك تتجوز علي. وشو هالحكي هذا يا صبحة؟ أنا بدي أتجوز عليك، وشو مالك مبطلة تسمعي؟ شو فايت بدرك صرصور؟ وبعدين معاك أنت وين راح عقلك؟ عقلي راح مطرح عقلك يا أبو النمر. صبحة عقلي مطرحه بعده، لكن راح يروح ويطير من هون إذا بتظلك مدبقة برايك. امشي امشي قومي اغسلي، امشي امشي. قومي يا حليمة. أنا بديش أقوم. قومي يا حليمة، قومي يا حليمة. ها وشو القصة يا أبو النمر؟ صحيح يا أختي يا سليمة، كنت عايزك بغرض ضروري. وش هو الغرض؟ هذا يا أختي يا سليمة، امبارح أجى عندي هذا المساح وطلب مني ورقة الطابو. طابو؟ طابو إيش؟ شو القصة يا أبو النمر؟ شو مخبي تحت السجادة؟ هذول شوية نيرات. بقول يا أختي يا سليمة، مشان الأرض أحددها لازم يعرف المساحة، يعني قديش مساحتها، وإذا بتساعديني بنطيك مصاري. مش قلت إنه الأرض ما إلهاش أصحاب وإنه ما إلهاش طابو؟ شو القصة يا أبو النمر؟ صحيح هذا كلامي، بس عاد دايرة الطابو، قصدي دايرة الأراضي السليمة بتقول غير هيك، ولازم يعرفوا الأرض ومساحتها وقديش طولها وقديش عرضها. فيا أختي يا سليمة أنا بترجاك تساعديني وأنا بنطيك المصاري اللي بدك إياها. أنت ما انطتنيش باقي حق التراكتور، بدك تنطيني مصاري بعد؟ أهو بس أنت روحي يا سليمة دوري لي بين شماشيره بل بين أغراضه، بالك لقيتي ورقة الطابو. لا بروح ولا بقوم ولا بتحرك إلا لما تنطيني باقي حق التراكتور. وبعدين معك يا حرمة، هذه منجقة، أنت لويش مدقر برايك لويش؟ بس أنت قومي أنا بدي مصلحتك. وشو هي مصلحتي غير إنك قبض مصاري؟ هات هات طولهم من عبك ولا مخبيهن سياق لحليمة؟ بدك تروحي على العزيمة؟ عند من العزيمة؟ انت شو مالك يا ابو النمر؟ بتسمع اللي بدك اياه وبتطنش على الباقي، شو بدك مني؟ بدي ورقة الطابو وباقي حق التراكتور، ال100 نيرة الباقيات. بكرة أنا بنطيك 5 نير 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 نيرات. 5 نيرات بس؟ بس 5. لا عاد مانيش مدوري. أنا ما بنطيك غير 5. ها 5 نيرات؟ طيب مليح مليح مليح. لا مش مليح يا سلمى، أنا حكيت كلمتي وأنا أمك وكلمتي لازم تمشي. أنا لا يمكن أقبل إنه عطية ينهان في أي مكان في الدنيا، كيف في بيتنا؟ بس أنت يا سلمى مش طبيعية مع فؤاد قبل ما يجي عطية، وبعد ما أجتنا هالمصيبة أجتنا المشاكل. أبداً مش صحيح، أنا لولا إنه تعرض لعطية ما كنت بتصرف معاه هيك تصرف. بس أنت طردتيه يا سلمى، بتعرفي معنى هالكلام؟ أرجوك يا ماما، هذا فؤاد ما بدي أشوفه أبداً، أنت خالته حرة فيه، أما أنا لا. قلبي قلبي. ماما ماما شو صار لك؟ ماما أنا تعبانة يا سلمى، أنا مريضة، لا تزعليني يا سلمى، لا تزعليني يا حبيبتي. طيب يا ماما خلص، بس يا ماما أرجوكي تعطيني فرصة، بدي أتصرف مع عطية بالأول وبعدين أهدي جو البيت واللي بدك إياه بيصير. أكيد يا سلمى؟ أكيد يا ماما. ها فكرة مليحة. هي مليحة، بس وين الطابو؟ شو يعني؟ دورت عليه ما لقيته. يكون مع عطية بالمدينة؟ أنا ما شفت عطية أخذ ورق بالمرة. هذا كلامه صحيح، يبقى فعلا الأرض مالها أصحاب. بس أبو النمر لازم يظل فاهم إنه الأرض أرضي علشان آخذ منه باقي حق التراكتور. لا هذه تشلبكت. فؤاد هذا مش داخل لي من زور، أنا مش قادر أهضمه، مش قادر. ما إلي غير أسلط عطية عليه حتى أخلص منه، لازم أخلص منه. شو بدك تسوي يا صبري؟ شو بدك تعمل؟ لازم أشغل التكتيك، لازم. الو، خالتك موجودة يا بنت؟ نعم؟ عند الجيران؟ لا لا لا، لا تنادي لها، قولي لها اني اتصلت بس. نعم؟ أنا مين؟ أنا صبري يا هبلة، أنا صاحب البيت يا مقصوفة، أنا الأستاذ صبري المهندس. شو؟ لحقتوا تنسوا صوتي؟ يم اتبخرت من البيت؟ طيب طيب خلص خلص، بس تيجي قولي لها اني اتصلت وبس. يلا على السلامة. لعله خير، بجوز لما تعرف اني اتصلت تحن وتغير موقفها معي، بجوز. ولك عطية؟ مع مين بقيت تحكي؟ اهدى اهدى يا عطية. قل لي بس اسكت. مع مين؟ اسكت ولا ها. اسمع يا صبري. يا ساتر. مالك؟ اسمعها. خير مالك؟ وين خبيته؟ مين هو يا عطية؟ وينه؟ مين هو كتيها؟ قلت لك وينه؟ مين يا رب وين؟ اطلع ولد. اطلع وينك؟ مين اللي يطلع يا ولد؟ اطلع يا مسعود اطلع. مسعود؟ وين متخبي ولد؟ الله يعوض على اهلك. ما هو اسمع يا صبري. مسعود نعم. انا كل ما اصير مليح. أيوة. عشان ترضى عني بنت عمي. صحيح. تقوموا تجننوني. عطية اهدى اهدى يا عطية. كل شوي واحد يروح يشتكي علي. اسمعها. عطية. هذا اللي كان عندك. أيوة. اللي مرت عمي بتكون خالته. مين هو هذا؟ انا بدريش عمته. مين هو؟ شو بده؟ فؤاد جاي يشتكي علي؟ ها؟ قول. اهدى اهدى يا مهوي، اهدى يا صاحبي، اهدى. شو مهوي؟ اهدى اهدى، انت حبيبي صاحبي انت يا عطية. بعدين اسمع. مرت عمي قالت لك اشتغل مليح. عطية ابعد عني. دير بالك على المكتب. عطية احترمني. هذا مش زي المكتب هذاك. عطية مركزي يا عطية. وشو مركزك؟ تلفون تلفون عطية، تلفون عطية، تلفون عطية، عطية هات التلفون يا عطية. منو هذا؟ عطية منو هذا؟ عيب عليك يا عطية استحي. وشو؟ هذا مكتب محترم. بدك مين؟ صبري؟ لا تفضحنا يا عطية. هلا هلا صبري قال. اسمعي يا حرمة، فضحنا. بعد اليوم ابي جد حكي بالتلفونات، فاهمة؟ عطية كل شوي صبري صبري. سنحك هات سنحك هات التلفون. وشو تلفون؟ اسكت ولا ها على. يلا اسكت. خلاص يا. عمي سكتت، ولا كلمة ولا على ها. قلنا أنا خلاص. إيه بعدين معك يا ولد. ألو ألو، عفوا، أهلا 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 ست أم سلمى، أهلا وسهلا، الحمد لله الحمد لله. غير اضطرك مرت عمي. اسكت يا ولد ولا على بوزك. ها ألو، عفوا عفوا، أنا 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 مش سامع شيء، عفوا. هذا عطية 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 يا عمي، يلا عطية مش راضي اسكت. خلص بسرعة يا عمي سكر التليفون. فلت زي ما أنت سامع بدك يا ستي، فلت. إيه هدى يا ولد، اهدى اهدى، ولا على بوزك. خلص ساكت أنا. إيه أيوه أيوه نعم فؤاد، أيوه يا روح روح فؤاد. خلص يا عمي، شو بدنا نعمل؟ شو بدنا نساوي؟ وشو نساوي؟ طيب يا ولد، طيب خلص يا عمي، بس احكي هالكلمة يا ولد. شو بدك تحكي؟ أيوه أيوه معلش، بصير خير بصير خير، أنا سعيد بهالمكالمة. وشو سعيد هاي؟ مع السلامة. سعيد ولا بعيد؟ خلص يا عمي اشتغل، هذا مكان شغل. بعدين معك يا ولد. إيه؟ أنت من وين طلعت لي؟ ها؟ أنت من وين طلعت لي؟ أكيد في حدا مسلطك علي. أنت هلكتني هلكتني يا ولد، دمرتني. أنت رايح تجيب خميري، أنا رايح أجيب خميرك، أنا رايح أخلص عليك يا عطية، أنا رايح أخلص عليك. أنت طلعت لي أنت. إيه؟ بعدين معك. فلت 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 الجرافطة يا ولد، فلت أنت الفرفسة، أنت فلت أول، أنت فلت الفرفسة. أنا أكبر وأطول يا ولد. يا سليمة يا سليمة، إيه هذول مبطلوا يسمعوا، مبطلين شو السيرة؟ أذانهم مخزقة. سليمة يا سليمة. هلا ابو النمر، جاي جاي جاي. لا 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 ما تغلبيش حالك يا سليمة. لويش الشاي؟ مستعجل. جبت المصاري؟ جبت الطابو؟ بقول لك جبت المصاري؟ هاو شو؟ جبت مصاري، تفضلي هاك. شو هاد؟ نيرة؟ انت شايف بدك تضحك على عقلي؟ وشو مالك يا حرمة؟ ليش زعلتي؟ أنا بدي المصاري كلهن. منو اللي أكلهن ها؟ بقول لك بدي المصاري كلهن. طيب يا سليمة ليش بتصيحي؟ خزقتي طبلة اذني يا سليمة، فاهم عليك. ايه شو السيرة؟ أعوذ بالله، وشو بتحب المصاري؟ هاك يا سليمة. عمهلك عمهلك. ها طمنيني، أخذتي لي ورقة الطابو؟ لما تجيب باقي المصاري بنطيك الطابو اللي ما بدريش وينه. وشو بتقولي؟ بقول ما بي طابو. ايه لعاد وين راح يا سليمة؟ ايش بدريني؟ سليمة يعني فكرك أخذوا معاه؟ ما بعرف. يا وقعتك وقعة يا أبو النمر. سليمة الله يرضى عليك، تروحي معي على المدينة تدليني عليه. روح لحالك. لا حول ولا قوة إلا بالله، ماني يا بنت لوادم بضيع، ما هو ضاع قبلي. بدلك. يلا. لا بدلك، بدلك هون على شرط إنك ما تنساش حقي بالوطا. بتعرفي يا سليمة إنه مجنون اللي بقول عنك لئيمة. فتحية، فتحية، في حدا سأل عني؟ أستاذ صبري يا ستي. وليش ما قلتي لي؟ كنتيش موجود؟ قال شو بده؟ لا. ما قال هو وين؟ لا. تاني مرة إذا سأل عني قولي له يترك رقم تليفونه، بس ما تقولي إني أنا طلبت منك هيك، فاهمة؟ فاهمة يا ستي. روحي اعملي لي قهوة يلا. يا ساتر مسعود. أيوة مين؟ افتح ولك، هذا أنا. إيه افتح. مين؟ إيه ولك شو هذا اللي لابسه؟ هي ستارة ولا؟ أنت فين كنت؟ وين كنت يا عطية؟ أنت رايح تشتكي علي ها ولك؟ أنا أنت ست سلمى ما خلت مكان لو سألت عنك بيه، وين كنت؟ لويش؟ وشو بدها فيه؟ شو بدها؟ لك هي عندها أشغال كثير وما خلينا. يا ساتر يا ساتر. ست سلمى ايش عم تعملوا؟ هي الأخ عطية هسه وصل. هذا أنا الأخ عطية. أهلا يا عطية. اسمع يا عطية، هدول 1000 دينار. عارف يعني كم 1000 دينار؟ يا بيه هذول يا عمي مصاري كثير. ايه ايوه يا عطية، هدول 1000 دينار مشان تفتح لك فيهم دكانة صغيرة. اسمع يا مسعود، بدي اياك تقعد انت وعطية الليلة وتفكروا بهدول الفلوس، يعني تحاول انك تفكر لهم مشروع صغير على قده. حاضر حاضر. محل جاج. اسمع ولك، شايف ربنا كيف عوضني بدل الدجاجة اللي خنقتها 1000 دجاجة؟ عطية عطية، هدول مش 1000 دجاجة، هدول 1000 دينار. اسمع، انت فكر زي ما بدك، افتح له محل دجاج، محل أرانب، أو أي إشي بتشوفوه مناسب. فاهم يا مسعود؟ فاهم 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 يا ستي، الله يجازيك الخير يا ستي. المهم يا عطية إنك تستقل بحياتك، ما بدي إياك تعتمد لا على مسعود ولا على صبري ولا على أي حدا، وإذا احتجت أي إشي بتلاقيني جنبك. فاهم يا عطية؟ الله يوفقك. مسعود، مبروك مبروك يا عطية، إن شاء الله بالتوفيق يا عطية. شايف الدحنونة شو حنونة؟ هي ست سلمى، ست سلمى محترمة، الله الله يخليها لنا يا رب يا رب. مسعود يا حبيب مسعود، أقول لك وشو بدي أساوي بالمصاري؟ بدي أروح على القرقة. على القرية؟ ها ولا ولك، بدي أروح أشتري التراكتور من أبو النمر ولك. لا تقول لك، لا تقول لك. طيب يا عمي، بدي أروح على القرقة وأشتري التراكتور من أبو النمر من غير ولك. إيه؟